السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعي الأعزاء، مرحبا بكم في حصة جديدة. إذا حصة اليوم سنخصصها للصفحة 48 باج 48. ونبداو على بركة الله. جيكوت et je repère. إذا جيكوت أسمع et je repère وأحدد. هنا غادي نخدمو على لو son ou. Le son ou. O avec U se prononce OU. نقراوها في كلمات une toupie, une toupie, une toupie. Un hibou, un hibou, un hibou. إذا هاد اش مي ما كتقراش. un hibou. إذا se prononce un hibou, un hibou. Une toupie, un hibou ou. إذا او ما كنبقاوش نقراوها او، ملي كتجي وراها اي كتولي او. إذا او se prononce avec u se prononce ou. Tou. Une toupie, un hibou, un hibou. Écoute, tape les mots puis écris le nombre. Écoute يعني اسمع. إذا الأستاذ غادي يقرا هاد الكلمات، أو عندنا هنايا دي زيماج وعندنا هنايا كاينين الأسماء ديال هاد لي زيماج. إذا الأستاذ غادي يقرا وأنت غطابي، يعني طابي لي سيلاب، شحال كاينة من سيلاب في هاد الكلمة. tape les mots puis écris le nombre de syllabes. شوف شحال هاد الكلمة كتكون من سيلاب. عندنا fourmi, fourmi. عندي F avec OI كتقرا فو. four, fourmi. إذا إلا طابيناها شحال غنفخابيو من مرة؟ دو فوا. إذا غنفخابيو فوغ ومي. fourmi. إذا شحال فيها من سيلاب؟ دو سيلاب. إذا عندنا فوغ ومي. journal. قلنا هادي كتقرا او. اذا جي افيك او سو برونونس جور. جور حيت كاينه ار. جور هادي سيلاب بوحدها. نال. نال. جور نال. journal. اذا combien de syllabes؟ on a deux syllabes. jour ونال. اذا حتى هنا كاينين دو. هنا او دائما الدرس كنقراو على او افيك او اللي كتبرونونسا او. اذا غنقراوها فوغ. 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 اذا شحال من سيلاب غنفخابيو؟ اون سول سيلاب، ان سول سيلاب. اذا كاين غنكتبو واحد. عندنا هنا نو نورس. نو نورس. نو نورس. إذا عندنا دو سيلاب نو ونورس. إذا غنكتبو هنا دو. بوبي. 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 إذا on a deux syllabes. Poubelle. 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 إذا on a deux syllabes. Toupie. Toupie. إذا حتى هنا كاينين عندنا deux syllabes. لو. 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 هاد بي مي ما كتقراش. لو. اذا عندنا ان. عندنا سيلاب وحده. لو. دابا غادي ندوزو للتمرين الثاني. اذا écoute et repère le son qui se répète puis coche sa case. غادي نتصنتو القراءة ديال الأستاذ ديالنا وغادي نحددو لو سون كي سو ريبيت، يعني واحد النغمه
كتعاود يعني هذوك لو سون اللي كيتغيبيطا في كاع هاد الكلمات. يعني هاد الكلمات اللي غنقراو اللي غنقولوا دابا تعاود فيهم واحد لو سون، واحد الرنه كي سو ريبيت بوي كوش ساكاز. يعني غادي نديرو علامه في لاكاز اللي كتلائم هذيك الرنه فين جات. عندنا هنا كونغورو، كونغورو. اذا هاد الصوره هي ديال حيوان الكنغر، كونغورو. جورنال، جورنال. نونورس، نونورس. كوسكوس، كوسكوس. اذا اشناو لو سون كي سو ريبيت في كاع هاد الكلمات، في كاع هاد لي مو؟ اذا لو سون كي سو ريبيت سي لو سون او. كونغورو، جورنال، كوسكوس، عفوا نونورس، كوسكوس. اذا او غادي نرجعوا لهاد كونغورو فين جات بالضبط هاد الاو. اذا كنقول كونغورو، اذا جات في السلاب الثانيه والسلاب الاخيره، كونغورو. عندنا هاد الكلمه الثانيه هنا جورنال، فين جات؟ جات في الاول جور او، اذا في الاول في البدايه جورنال. عندنا الكلمه الثالثه نورس، اذا هذه جات في الاول وجات ايضا في الاخر، نورس. ثم عندنا كوس، اذا جات في الاول حتى هي وفي الاخر. التمرين الثالث entoure les lettres qui font le son ou chaque fois que tu les vois. اذا هنا غادي entoure، ملي كيقولنا entoure يعني دور، احط لي لتر، يعني دوك الحروف اللي كيشكلوا لينا لو سون او، اللي كنحصلوا من خلالهم على لو سون او. عندنا اون سوري، اذا فين هما اللي عطاونا لو سون او؟ هما او و اي. اذا اون سوري غندوروا عليهم بحال هكا. ان نورس، ان نورس، ان اورس. اذا ان نورس اللي عطاونا او لو سون او هو او و اي. سو اللي عطاونا لو سون او هما او و اي. اذا او اي دائما فاش كنشوفوه ما كتقراش او، كتولي تقرا او. لو روج، او لو روج. اذا عطاتها لينا او و اي. اللو، اللو او و اي هما اللي كيعطيونا هاد لو سون او. دو لا سمول، de la semoule, O, U, de la semoule. Une roue, une roue, roue. Une roue. Un hibou, un hibou. كنديروا لا ليزون ان هيبو. ان ما كنقولوش ان هيبو، هاد اش ما كتقراش اش مي، ان هيبو. ثم التمرين الاخير encadre les mots qui contiennent le groupe de lettres ou. اذا هنا غادي نديرو اطار. encadre يعني اطر. encadre les mots غنأطرو الكلمات اللي كيتضمنوا مجموعة الحروف اللي كتشكل لنا لو سون او، يعني اللي كتكون فيها او. ملي نشوفو او غندورو على الكلمة كاملة، يعني غنأطروها نديروها داخل اطار. دو لا سمول، اذا هاد الكلمة فيها او غنأطروها، يعني نديرو اطار. ديرو نتوما بالمسطرة، ما ديروش بحال هكا كي درت انا. اون بول، اون بول كاينه، اذا كاينه او اي، اذا غنديرو عليها اطار. دو لا كول، دو لا كول، دو لا كول ما كايناش غنفوتوها. امادو، امادو، اذا هنا كاينه غنأطروها. دي جون، هادي راه ا ماشي او، حنا كنهضروا غير على او و اي. اذا ا اي ما كتعطيناش لو سون او. اذا دي جون او ما كنقولوش او، دي جون او. اون لوش، اون لوش، اون لوش او.
une route une route ou إذن كاينة غادي نأطرها un loup ou غادي نديرها حتى هي داخل الإطار un sol إذن أ كتقرا أو un sol une mule ما عندناش أو كاينة أو فاطمة إذن عندي أو غنديرها حتى هي داخل إطار. وهكا كنكونوا أتينا على إنهاء حصتنا لهذا اليوم. موعدنا في الحصة المقبلة بحول الله.